السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. شهدت مباراة أولمبيك مارسيليا ومستضيفه موناكو في الدوري الفرنسي إصابة لاعب المنتخب المغربي أمين حارث. اللاعب المغربي الذي تم استدعائه من طرف مدرب أسود الأطلس وليد الركراكي تعرض لإصابة قوية في الدقيقة 58 بعد احتكاكه بأحد لاعبي موناكو ليغادر بعدها حارث محمولا من قبل المسعفين، ولم ترد أي معلومات عن تفاصيل إصابته أو مدة غيابه قبل 6 أيام على انطلاق كأس العالم. انضم إلينا في هذه الأثناء نزار نور، صحفي رياضي مقيم في فرنسا، يعرف جيدا الدوري الفرنسي خباياه وخفاياه. للأسف إصابة قد تبعد أمين حارث عن المنتخب المغربي. تابعت المباراة، ماذا عن آخر الأخبار بخصوص هذه الإصابة؟ يعني بداية وهيب دعنا لا نستعجل، يعني الأمور حتى الآن يعني يجب أن ننتظر النتائج الطبية. الإصابة خطيرة صراحة. التشخيص الأول يعني التشخيص الأولي بأنه قد يغيب عن كأس العالم، ولكن يجب عدم التهويل، خاصة بأن هذا النوع من الإصابات يجب الخضوع يعني أكثر يعني عمقا. يعني التقرير الطبي الأولي غير كافي. بداية اللاعب يعني اصطدم بالدياسيس في الدقيقة 58، وفي هذه الأثناء ظن الجميع بأن أمين حارث إصابته خطيرة، لأن الصراخ الذي قام به داخل المباراة مسك الركبة. نحن نشاهد الصور الآن. الإصابة في الركبة. مسك الركبة. الإصابة في الركبة مع هذه الأوجاع يعني قطع في الرباط الصليبي، ونحن لا نأمل ذلك. لا، فانتظار التشخيص، لأن أمين حارث يلعب مع المنتخب المغربي، يعني المنتخب العربي الرابع في هذه البطولة. ثانيا يعني أمين حارث خلال الموسم حاول أن يبذل قصارى جهده بأن يظهر بشكل جيد. بداية لانتقاله من الشالكة إلى مارسيليا كان انتقال صعب، لم يكن سهلا. اللاعب يبلغ من العمر 25، يعني نشاهد حتى الهلال نزار، نشاهد ردود فعل يعني لاعبي موناكو. صحيح، موناكو ومارسيليا يعني صحيح. يعني الفريقان تقريبا كان يعني بالسماع للصريخ الذي يعني الضربة كانت قاسية صراحة. في هذا النوع من الضربات يعني الجميع يتوخى الحذر، يعني بأن لاعب ينتظر المشاركة في كأس العالم بذل مجهود كبير. الانتقال من شالكة إلى مارسيليا كان قاسي جدا لأنه لم ينتقل بسهولة. كل هذه الأشياء لم تكن في مصلحة أمين حارث. يعني الآن بعد الوصول إلى القمة والاختيار من قبل الركراكي للمنتخب المغربي، أعتقد بأن هذا النوع من الإصابات يعتبر ضربة للاعب وللمنتخب المغربي.